Salut chers élèves, اليوم ان شاء الله غنديرو لا كوريكسيون ديال لي زيكزارسيس اللي خليت لكم في اخر فيديو اللي خليت لكم تحت في صندوق الوصف. الوغ ان شاء الله نبداو على بركة الله مع اول تمرين. الوغ لو بروميير اكزرسيس قلت لكم كالكولي وعطيتكم بزاف ديال لي زوبيراسيون. اول اوبيراسيون هي A est égal à 15 moins la différence de 7 moins 6 plus 3. كيف ما كتلاحظوا معايا هذه suite d'opération avec parenthèse ou selon la propriété قلنا كنبداو بلي calculs les entre parenthèses. le calcul اللي عندنا entre parenthèses هو 7 moins 6. alors نديرو égal 15 غتبقى في بلاصتها moins 7 moins 6 est égal à 1 plus 3. D'abord, on a les opérations de la soustraction et l'addition. Donc, on va selon l'ordre de gauche à droite. Donc, 15 moins 1 est égal à 14 plus 3. 14 plus 3 est égal à 17. Donc, A est égal à 17. ودابا غادي ندوزو لا دوزيام اوبيراسيون. كيف ما كتلاحظوا عندنا B est égal à 19 moins واحد القوس ديال 15 moins la différence entre 12 et 2. كيف ما كتلاحظوا عندنا هنايا قوس داخل قوس. اذا selon la propriété غادي نبداو بالوبيراسيون لي entre parenthèses. نبداو بالقوس الاول. عندنا هنايا 12 ناقص 2. غتقولوا لي بلي عندنا القوس هذا ديال 15 ناقص هذا القوس ما يمكنش لينا نحسبوا 15 ناقص 12 حيت عندنا ناقص القوس، يعني نحسبوا بدا هادشي اللي عندنا داخل هذا القوس هذا ديال 12 ناقص 2. اذا b est égal 19 moins نفتحوا القوس الاول 15 moins 12 moins 2 est égal à 10. غنسدوا القوس ديالنا، يعني هاد الاقواس هادو مشاو حيت حسبنا 12 ناقص 2 كتعطينا 10. طحنا في اوبيراسيون وحده اخرى حتى هي افيك لي بارونتيز. قلنا غادي نحسبوا ديما كنحسبوا بالوبيراسيون اللي عندنا اونتر بارونتيز هي الاولى. اذا غنحسبوا 15 ناقص 10 b égal 19 moins 15 moins 10 est égal à 5. دابا بقات عندنا اوبيراسيون وحده ديال سوستراكسيون غنحسبوها عاديه. 19 moins 5 c'est 14. b est égal à 14. دابا مع لا troisième opération. كيف ما كتلاحظوا بلي هاد لوبيراسيون اللي عندنا سي une opération sans parenthèse ou selon la propriété ou bien la règle اللي قرينا هو انه باش نفيكشي واحد لوبيراسيون واحد لا suite d'opération sans parenthèse كنبداو بلي زوبيراسيون ديال لا ملتيبليكاسيون et la division ومن بعد كنتبعوا ليهم لي زوبيراسيون ديال l'addition et la soustraction. كيف ما كتلاحظوا معايا بالنسبه لي زوبيراسيون عندنا ديال الملتيبليكاسيون و ديال لا ديفيزيون كاينين عندنا جوج، كاينه هذه وهذه. اذا غنديروا 12.6 تبقى بوحدها زائد 3 في 4.2 سي 12.6 بلس 1,8 fois 2 c'est 3,6 divisé par 6 c'est 0,6. دابا بقات عندنا هي لي زوبيراسيون ديال لاديسيون اللي غادي نجمعوهم عادي من اليسار الى اليمين حسب الترتيب اللي مكتوبين لينا فيه. 12.6 زائد 12.6 c'est 25,2 25,2 plus 0,6. opération وحده هي 25,2 plus 0,6 c'est 25,8. donc c'est égal 25,8.
Alors d'abord مع la quatrième opération كيف ما كتلاحظوا هذه c'est une opération avec parenthèse donc on a deux termes liés entre parenthèses كاينه 12,6 plus 12,6 plus 3 et deuxième terme lié entre parenthèses هو 4.2 زائد 1.8 مضروبه في جوج. هادو اللي غادي نبداو نحسبوهم الوالا. donc d égale 12,6 plus 3 c'est 15,6. la multiplication غادي نفتحو هنايا كيف ما كتلاحظوا بلي عندنا l'addition et la multiplication. donc selon la propriété الاولى راه خاصنا نسبقوا الملتيبليكاسيون عند لاديسيون. راه الا درنا 4.2 زائد 1.8 راه غادي تكون عندنا غلطه. دونك خاصنا نحسبوا الملتيبليكاسيون هي الاولى 1.8 مضروبه في جوج عاد نجمعوها مع 4.2. ميمكنش لينا نديرو 4.2 زائد 1.8 عاد مضروبه في جوج، لا خاصنا نسبقوا الملتيبليكاسيون هي الاولى. دونك غنفتحوا القوس ديالنا حيت فيه بزاف ديال لي زوبيراسيون. دونك غنديرو 4.2 نخليوها زائد 1.8 مضروبه في جوج هي 3.6. نسدو القوس ديالنا ديفيزي بار 6. دونك دي égal مازال عندنا اوبيراسيون افيك بارونتيز مازال خاصنا نحسبوا هادشي اللي عندنا داخل الاقواس. غتجينا 15.6 مضروبه في 4.2 زائد 3.6 كتعطينا هي 7.8 divisé par 6. Donc après les calculs ديال 15,6 multiplié par 7,8 divisé par 6 غتعطينا هي 19,89. donc d égale 19,89. ودابا مع cinquième opération كتلاحظوا عندنا هنا opération avec parenthèse. donc غادي نسبقوا l'opération اللي عندنا entre parenthèses هي الاولى. donc E est égal 12,6 plus 3,4 fois 2 plus 1,8. قلنا كنعطيو الأسبقية العملية ديال الضرب عاد الجمع. إذا 3 في 4.2 غتعطينا هي 12,6 plus 1,8 fois 2 divisé par 6. بقى عندنا واخا حسبنا داكشي باقي عندنا واحد لوبيراسيون اونتر بارونتيز غادي نسبقوها هي الاولى عاد نشوفوا الملتيبليكاسيون اي لا ديفيزيون. دونك غادي تجينا 12,6 plus 12,6 plus 1,8 c'est 14,4 fois 2 divisé par 6. كيف ما كتلاحظوا ولات عندنا هنايا opération sans parenthèse. donc غادي نسبقوا العمليات الضرب والقسمة عاد الجمع. donc E est égal à 12,6 plus 14,4 fois 2 كتعطينا 28,8 divisé par 6 est égal à 4,8. 12,6 plus 4,8 غتعطينا هي 17,4. donc E est égal 17,4. هكا كنكونوا انتهينا من لو بروميير اكزرسيس. جيسبر انه تكونوا فهمتوا كيفاش درنا لهاد لا كوريكسيون. سينو جيسبر انكم تشاركوا معايا لي زوبيراسيون اللي خرجوا لكم صحاحين. وإلا كان عندكم شي لوكس اولا شي كاستيون تقدروا تخليوه ليا في لي كومونتير وان شاء الله غادي نجاوبكم عليه. وغادي ندوزو لا فيديو اخر فيه لا كوريكسيون ديال لا دوزيام اكزرسيس.